عسلامة ومرحبا بكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير وعافية. اليوم ان شاء الله باش نعمل تحلية تونسية نعملوها مكثر في رمضان الكريم. التحلية هذه نسميوها في تونس البوزة او البلوزة. مكوناتها نصف لتر حليب، 125 غرام بوفريوة ولا تسمى بندق، 100 غرام سكر، 30 غرام نشاء أو مايزينا. باش نبدا على بركة الله. اذا اول حاجة باش نحمص البوفريوه نتاعنا ولا البندق، باش تنحى القشور نتاعو وبعد نرحيه. اذا بعد ما نحيت القشور نتاعو حمصته شوية، توا باش نرحيه. توا باش نصب الحليب. 500 مليلتر حليب معاهم 30 جرام نشاء، نخلطهم. باش نصفيه باش نحط السكر، لازم السكر نقصو منه. نحط البوفريوه نحطهم فوق النار. حطيته على النار، لازم تكون نار هادية، ما تكونش قوية برشا، ونقعد نحرك حتى لين تزيد. هذه الكريمة نتاعي حضرت توا. اذا الكريمة حضرت، خليتها بردت شوية، وتوا باش نزينها بشوية فستق حلبي. هذه هي البوزة التونسية أو البلوزة اللي عملتها بالبوفريوة. إن شاء الله يا ربي تنال إعجابكم، ونبقيكم بألف خير وفي الأمان.